السلام عليكم ورحمة الله. جيت نهضر على واحد الحاجة ثاني، جيت نسيت. الجزائر تطرد سفير أو نائب سفير المغربي لأسباب شبهات، ما قالوش علاه. إذا السفير هذاك طرد صلاي، والمخزن هو ثاني ممكن كان بالك هذا السفير كان يهضر مع جهات أجنبية، ولا ممكن ذلك لأنه قد تكون هو كان يتخابر مع جهات أجنبية من فرنسية أو صهيونية ذلك، وهو اللي قال في 2021 الجزائر عدو، وجمع المغاربة وقال الجزائر عدو في فيديو شهير الناس قاع شافتو. إذن ما.